جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب. ايه الحلاوة دي؟ الله أكبر يا مشبع الله أكبر يا مشبع يا ملك المقامات. عليك يا دكتور. الفجر الأول مالكش منافس يا والله كله في الجنة وكله والله مالك منافس. سبحان العاطي الوهاب يا عم. اسمع اتعلم. جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. تسلم ايدك يا ابو عبد الوهاب. يا مهداوي كلتا الجنتين عليك مالهم يا عم؟ كلتا الجنتين يا جدع يا روح الروح. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا. ده شدة محبة والله والله جالك شدة محبة. اذكر الله. لا اله الا الله. وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر مش تبص بالساعة. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. يا عبقري زمانك. كان له ثمر يا اخي. الثمر النضج ده معلش. عمال يبص في الساعة. يا روحي كلتا الجنتين عيني عيني عيني. كلتا الجنتين حلو عيني عيني. كلتا الجنتين كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا. يعني واحدة فيهم اللي جابت الطرح والجمال ده. يا سلام يا سلام يا مولانا. فاهم يا عمي فاهم. وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر
فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا ساعة يا ولاد لسه بدري ساعة والله ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا بلاش من الساعة دي مش هتعمل كده قال له صاحبه وهو يحاوره قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ايوه يا دكتور
أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. والمال والبنون زينة كده ولسه بد تصديق الله. ايوه النبي اصرف وكمل يا سيدي. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. صدق الله العظيم. وقفت عليك. كمل يا سيدنا يا سيدنا كمل والنبي. طب ما كوبايه الشاي تخلص يا عم. لسه بدري كده. بس يا عم طيب الشغال هيكون فوق صدق. الفعل بتاعي جايبين مصدق جايبين شيخ علامي يا عم الحاج. الله ينور عليك. لما تيسر من آيات سورة الكهف استمعنا لهذه التلاوة القرآنية المباركة من فضيلة القارئ الدكتور عبد الناصر حرق، قارئ الإذاعة والتلفزيون العربي والمقيم بمدينة القاهرة، وقارئ القرآن الكريم بمصر والعالم الإسلامي. وقد نقلت لكم هذه التلاوة عبر أسير إذاعات أولاد الحاج عبد الوهاب وسعد بليشة قائد أعمال الإنارة إدارة أولاد عبد الوهاب وسعد، قصور الضيافة المتنقلة والفراشة إدارة الحاج مصطفى علي عبد الوهاب والحاج نبيل عبد العزيز الصالح.